عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في فيديو جديد على قناة الدعم المدرسي. هو الفيديو رقم 4 يعني كيف ما تشوفوا في أنشطة التقويم التشخيصي أو النموذج رقم 4 في التقويم التشخيصي ديال مادة الفيزياء والكيمياء ليفالياسيون دياغنوستيك بوغ لا بروميير اني كوليج، السنة الأولى من الإعدادي، خيار الفرنسية أو مسلك الدولي. بالنسبة للحلقات أو الفيديوهات السابقة تلقاوها أسفل هذا الفيديو في الوصف. إذا نبدأ على بركة الله. أول شيء لا تنسوا الإعجاب بهذا الفيديو والاشتراك في القناة عبر الضغط على زر سبسكرايب أو اشتراك أو صابوني في القناة، ونفعلوا الجرس اللي غادي يبان لينا باش نتوصلوا بالفيديوهات فاش تنشر القناة عبر البريد، ونديروا شي تعليق أسفل الفيديو ونبارطاجيو الفيديو مع الأصدقاء ديالنا. إذا لنبدأ على بركة الله. التمرين الأول: دوني لو نيميرو كوريسبون à chaque vocabulaire en arabe dans le tableau suivant. عندنا بعض المصطلحات الفرنسية بالأرقام، هنا مرتبين بالأرقام. هنا المقابل ديالها الشرح ديالها أو الترجمة ديالها باللغة العربية، ترجمة باللغة العربية خاصنا نعطيوها الرقم المناسب. إذا عندنا الحرارة، إذا عندنا لا بريسيون اتموسفيريك، لا ماس، unité de mesure, mélange, compressible, thermomètre, température, chaleur, fusion, condensation, solidification, masse volumique, volume, circuit électrique. إذا بالنسبة للحرارة فهي كتمثل لنا الرقم 8 اللي هو لا شالور، الحرارة. التكاثف هو 10، هو لا كوندونساسيون. بالنسبة للدارة الكهربائية هي رقم 14، سيركوي إلكتريك. وحدة قياس هي رقم 3، unité de mesure. الحجم هو رقم 13، فوليوم. التجمد هو لا سوليديفيكاسيون، كيولي الجسم سوليد. خليط ميلونج 4، خنصحو هادي خصنا نديرو هنا 4. خليط هي ميلونج رقم 4. ميلونج رقم 4. محرار الترمومتر 6. قابل للانضغاط كومبريسيبل 5. الكتلة هي لا ماس 2. الانصهار هي لا فيزيون رقم 9. الكتلة الحجمية هي لا ماس فوليميك 12. الضغط الجوي هي لا بريسيون اتموسفيريك رقم 1. ودرجة الحرارة هي لا تومبيراتور، لأن كنفرق بين الحرارة شالور، درجة الحرارة تومبيراتور. إذا نمشيو للتمرين 2. répondre aux questions suivantes. هنا واحد الباراليلوبيبيد يعني متوازي المستطيلات، باراليليبيبيد. ريكتانجل يعني عندنا هنا أوجه شكل مستطيلات، إذا هذا هو مجسم. وهنا لو فوليوم ديالو، دونك لو فوليوم دو سو باراليليبيبيد ريكتانجل اي. دونك لو فوليوم اش كيساوي؟ الفوليوم هو عندنا هنا 3 الأبعاد، الطول، عندنا العرض، ارتفاع غونتيل بشيتيل اش. دونك لو فوليوم هو ال فوا ال فوا اش، الطول في العرض في الارتفاع، بحال كنحسبو مساحة القاعدة وكنضربها في الارتفاع. هذا هو حجم متوازي المستطيلات. بالنسبة للمكعب، لو فوليوم دو سو كوب اي. لو فوليوم ديال الكوب عطوني غير ا، يعني حرف واحد من الحروف كلها بحال كلها كتساوي ا، حتى هو طول في العرض في الارتفاع او ضلع في ضلع في ضلع، ا في ا في ا. إذن هو حجم المكعب. تمرين 3 فيه لا كونفيرسيون، كونفيرتير هاد لي دوني. عندنا 2000 مليلتر، ندوها لا كونفيرتير اون لتر. دونك هنا عندنا 2000 مليلتر سنحولوها للتر، كتساوي ليا 2 لتر، 2 لتر، لأن لتر فيه 1000 مليلتر. عندنا 100 سنتيلتر، ندوها لا كونفيرتير اون ديسيلتر. دونك 100 عندي سنتيلتر كيتبعو ديسيلتر. دونك ديسيلتر، ديسيلتر، سنتيلتر والمليلتر، يعني هذا قبل هذا في الجدول، يعني قريب للتر. اللتر تيتبعو ديسيلتر، سنتيلتر والمليلتر، إذا غادي نقصو ليه 0 يعني 10. 5 كيلوغرام، je dois la convertir en milligrammes. Donc 1 kilogramme est égal à 1000 grammes et 1 gramme est égal à 1000 milligrammes. Donc 1000 fois 1000 عندي 5 كيلوغرام، donc ça fait 5 millions، 5 ملايين مليغرام.
13 grammes, je dois le convertir en hectogrammes. Donc le tableau عندي le gramme قبلو décagramme وقبلو الهكتوغرام. دونك إلا حطيت 3 في غرام، واحد غادي يكون في ديكاغرام وغادي يمشي لهكتوغرام وغندير 0.13 0,13 hectogrammes. Alors l'exercice numéro 4 ou bien la question numéro 4, complétez le tableau par les mots suivants: glace, crayon, pluie, neige, cahier, lait, huile, rosée. Donc غادي نكلاسي هاد لي مو هادو soit corps solide ou bien c'est un corps liquide، يعني واش جسم صلب ولا جسم سائل. نبدا بلا glace solide، crayon solide، pluie liquide، la neige solide، cahier solide، lait اللي هو الحليب liquide، huile liquide زيت، غوزي liquide. غوزي هو ديك قطرات ديال الماء تكون في النباتات في الصباح، غالبا في الصباح الباكر تكون ديك القطرات ديال الماء هو الغوزي وكيتسمى الندى. نمرو l'exercice numéro 5. Réponds par vrai ou par faux. نقول هاد لا فراز واش صحيحة ولا خطأ. On mesure la pression avec une balance. On mesure la pression avec une balance. كنقيسو الكتلة بالميزان. Vrai. L'unité internationale de la masse est le kilogramme. L'unité internationale de la masse est le kilogramme. Donc الوحدة العالمية للكتلة هي kilogramme. Vrai. La pression atmosphérique se mesure par le baromètre. La pression atmosphérique se mesure par le baromètre. Vrai. La pression d'un gaz emprisonné dans un récipient se mesure par le baromètre aussi. Donc on a la pression atmosphérique par le baromètre, on a la pression d'un gaz emprisonné dans un récipient, c'est le baromètre. On a faux. On a le manomètre. La fusion et transformation d'état solide à l'état liquide. La fusion et le passage de l'état solide à l'état liquide. Vrai. C'est rare. Pour repérer la température d'un corps en utilisant un thermomètre. كوش نعبروا درجة الحرارة ديال واحد الجسم كنستعملوا الترمومتر. Vrai. L'unité usuelle de la température est le degré Celsius. الوحدة اللي كنستعملوها هي الدغري سيلسيوس. Vrai. Donc l'exercice numéro 6. Comment mesurer la masse de l'eau liquide par utilisation de la balance Roberval. Donc la balance Roberval هي هادي، والميزان اللي عنده جوج ميزان ذو كفتين، وهذا عنده واحد الكتل هنايا فيهم كل كتلة يعني فيها العبار ديالها بالميليغرام او بالجرام او كيلوغرام. وكنستعملوا الكفتين، كفه كنوضعوا فيها الجسم اللي بغينا نقيسوه الكتله ديالو، والكفه الاخرى كنوضعوا فيها الكتل المعلمه. كنا بغينا نستعملو باش نقيسو الكتله ديال الماء. كيفاش غادي نديرو؟ اول حاجه دونك mesurer la masse du récipient vide، باش ناخذ واحد سواء كاس او لا قرعه او لا اي حاجه خاويه وغادي نعبرها اني تكون قريبه ممكن نستعملها في ميزان، غادي نعبرها وهي خاويه وتسجل شحال لقيت فيها في الكتله، نقلب على الكتله ديالها بالضبط حتى نلقى هاد الابره اللي هنا تكون واقفه بهذا الشكل، ترجع هنا نحط انا كاس ونبقى نستعمل الكتل حتى نلقى الكتله ونسجلها. من بعد هذاك لو ريسيبيون اللي كان عندي verser le liquide dans le récipient puis mesurer la nouvelle masse. غادي نشد هذاك الريسيبيون اللي كان عندي كاس او لا اي حاجه كانت عندي خاويه، نعمرها هي نيت ما نبدلهاش ونعاود نعبرها وهي عامره ونسجل الكتله. La dernière chose à faire, la masse des liquides s'obtient par soustraction de la masse du récipient à la masse totale. دونك الا بغينا نلقاو الكتله ديال داك الليكيد ولا الماء اللي خويناه في داك الريسيبيون، كنشدو الكتله الاخرى اللي عبرنا الريسيبيون والماء ونقصوا منها الكتله ديال الاول ريسيبيون خاوي وغنلقاو كتله ديال الماء. عندنا واحد الرسم هنا غادي يوضح لينا. هنا غنشدو ديك القرعه لا بوتاي ونعبروها وهي خاويه حتى الميزان يرجع مبقى هكا، وهاد الكتل اللي حطيتهم هنا غنحسب شحال كيساوي، نجمعهم كاملين ونسجل سواء 100 غرام 50 غرام شحال ما لقيت نسجلها، ولا مليغرام ونسجل شحال لقيت. هي نفسها نعاود نعمرها ونحطها في نفس الميزان ونحاول نقلب على الكتله. الا بغيت الكتله ديال هاد الماء اللي هنا غنشد الكتله هاد الكتل اللي هنا شحال ما ساهو ليا ونقص منهم هادو اللي هنايا وغادي نلقى الكتله ديال الماء السائل.
نمشيو l'exercice numéro 7 compléter. هنا عندنا le changement de l'état de la matière, état solide, liquide, gaz ou l'état gazeux سبق نخدمناه في السيري اللي قبل. le passage de l'état solide à l'état liquide à l'état solide هي la solidification. هنا من liquide solide solidification صارت البال مع السهم، إلا كان غادي الاتجاه راه ماشي نفس السمية. نعم l'état gazeux l'état liquide liquéfaction. هنا من l'état solide l'état liquide هي la fusion انصهار، ومن l'état liquide l'état gazeux هي la vaporisation. دونك هادو هما l'état الأسماء ديال التحولات ديال المادة من solide liquide gaz. نمشيو لهاد لابارتي اللي فيها l'électricité. Mettre une croix dans la case qui correspond à la bonne réponse. Donc le compteur électrique هو العداد الكهربائي، سميتو عداد ثاني تقرا في الابتدائي بهذا الاسم. بروتيج لي زاباراي الكتريك، واش كيحمي ليا الاجهزه الكهربائيه، او بيان ميزور لا كونتيتي ديليكتريسيتي كونسومي، واش كيحسب ليا كميه الكهرباء المستهلكه. دونك هو كونتور الكونت يعني هو عداد يقوم بالعد، يميزور لا كونتيتي ديليكتريسيتي كونسومي كيحسب ليا شحال استهلكنا. l'installation électrique domestique et montée. domestique يعني المنزليه، التركيب الكهربائي المنزلي كيفاش مركب، واش اون سيري ولا اون ديريفاسيون. اون ديريفاسيون هي اون باراليل اللي قرينا شحال هادي، دونك في المنزل معروفه اون ديريفاسيون. لو فيل فاز دو فاز ا اون كولور، دونك ديك لا فاز او لا سلك الطور شنو اللون ديالو، جون روج او بيان اورانج. كنعرفو كاين لو روج هو سلك الطور، بالنسبه للمحايد ولا النوتر هو الازرق. La question 9, complétez ce tableau par les mots suivants. Soit les corps اللي عندي واش سون ولا les matières ولا les matériaux اللي عندي هنايا ou bien les objets واش sont des conducteurs ou bien des isolants، واش موصلات ولا عوازل. le fer اللي هو الحديد تيوصل الكهرباء بطبيعة الحال، كنتكلمو على l'électricité. le bois خشب isolant. le verre زجاج isolant. l'aluminium conducteur. l'air الهواء isolant. و البابي اللي هو الورق isolant. la question numéro 10, déterminer le cycle du montage électrique. واش c'est un montage en série ou bien c'est un montage en dérivation، واش تركيب على التوالي او لا على التوازي. دونك هنا عندي البيل من بطارية، عندي جوج المصابيح. باش نعرف واش التركيب على التوالي على التوازي كنشوف شحال عندي هنا من تركيب يعني مع البطارية. كنشوف هنا عندي تركيب واحد. في حالتي اللي حيدت هذا المصباح او لانه تعطل، دونك غيولي عندنا النظارة مفتوحة وهذا المصباح حتى هو غادي يطفى. دونك غادي يكون التأثير ديال هذا يعني يا اما يخدموا كاملين او لا يطفاو كاملين المصابيح. دونك هنا مونتاج اون سيري. كنجي هنايا عندي جوج المصابيح ولكن تركيب مختلف. الا مثلا حيدت L1 L2 غادي يبقى عنده واحد السيركوي مع البيل. الا حيدت L2 L1 غادي يبقى مرتبط مع البيل. دونك يقدروا يخدموا بجوج ويقدر يخدم كل واحد فيهم بوحدو. دونك هذه هي اون ديريفاسيون. كنلقاو بان عندنا هذا كيشكل دارة بوحدو والاخر دارة بوحدو، بخلاف هنا عندي دارة وحده. الا عندنا غير يعني الخيط كيربط ما بين المصباحين، الا وقع شي مشكل في احد المصابيح هنا كاين مشكل. اذا هذه هي اون سيري. نمشيو ليكزارسيس لو ديرني اكزارسيس. دوني لي سيمبول دو زيليمون الكتريك سويفون. عندنا اون لامب يعني السيمبول ديالها هي هادي الرمز والاصطلاحي ديالها. بيل بطارية هي هادي. انتربتور اوفير يعني القاطع مفتوح، هادو نتعاودو قاطع مفتوح هو هذا. ولو الانتربتور فيرمي خاص هذا يقيس هنا. فيل دو كونيكسيون يعني خيط او سلك ديال التوصيل باش الشكل هذا هو اللي كنستعملو كنكملو به بالدار. وغنكونو كملنا السلسله رقم 4 او النموذج رقم 4 في التقويم التشخيصي لمادة الفيزياء والكيمياء. شكرا على المتابعة والى اللقاء.